السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير في صحة جيدة. رب لما يدخلكم هذا الفيديو انا في نعمه والحمد لله، لا يدومها ليا وعليكم ان شاء الله. اولا بدي الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل عليه وسلم. خياتي العسله تاعي، اليوم جبت لكم وصفة خفيفة ظريفة وفي وقفة تحضر معكم، هكا نبدل شوية في الأطباق تاعنا ونغيروا شوية في طاولة سيدنا رمضان. شكون البنات اللي راها في مرحلة تكور وعطي العور؟ ها خياتي، ان شاء الله البنات تعجبكم هذه الوصفة وتجربوها، وهكا ما تكوروش وما تعطيوش للعور. بدلوا شوية خياتي. هنا البنات عندي كيما شفتوا، البطاطا des petits morceaux، قطعتها وبعد ما غسلتها وقليتها، درتها les frites عادي. خياتي على بالي بلي عسولاتي كاع تعرفوا تقليو البطاطا ياك. قليت البنات هنا 4 نتاع الحبيبات نتاع البطاطا. جبت في ال bol نتاعي حطيت فيه زوج حبيبات نتاع البيض، رشه نتاع الملح، رشه نتاع فلفل اسود، رشه نتاع المعدنوس، وزدت البطاطا. البنات هنا البطاطا زيدوا غير بشوية parce que على حساب الكمية نتاعكم. انا كنت دايرة البنات كمية قليله ويليق نحط كيما نقولوا قسمتها على زوج هذيك البطاطا، ما درتهاش كاع. هنا خياتي انا درت كره واحدة نتاع هاد البطاطا محشيه، وانتم تبغيو ديروا زوج وديروهم غير صغار ديروهم. دوك نعطيكم تدبيره واحدة اخرى. انا خياتي هنايا عندي viande hachée، لحم مرحي، كنت محرجه عليه من قبل خياتي باش تكون بيناتنا المصداقية. دايرت له الثوم، البصل، معلقه la chapelure، العطور، الملح، تابل اللحم، وهكا غليت حبيبه نتاع البيض ولا فيضتها، ودرتها في وسط هذيك الكفتة تاعي وقليتها كما راكم تشوفوا خياتي. هنا مبغيتش نطول عليكم، راح تقليت هذيك البيضة المحشيه بال viande hachée وهكا باش تجينا طايبه وتجينا بنينه. الى حد الان البنات راها باينة. قليت البطاطا، درت عليها البيض، معدنوس، رشه فلفل اسود والملح. ومن جهة واحدة اخرى كانت عندي viande hachée. انا كان عندي البنات viande hachée، نتوما الا كان عندكم dinde hachée ولا دجاج haché جود بالموجود. انا حشيتهم بواسطة حبيبه نتاع البيض. نتوما الا ما كانش عندكم البيض مغلي ولا ديروا الفرماج عادي خياتي، حتى الفرماج تجي ولا اروع. انا موالفه نديرها بالفرماج. هنا خياتي انا زكيتها بحبيبه نتاع البيض. انا خياتي درت ال bol تاعي كبير كيما نقولوا هنايا البطاطا محشيه درتها في الغرفيه الكبيرة. نتوما تبغيو ديروها في هذوك الغرفيات نتاع ال flan وتحشيوها قلت لكم بالكفته والفرماج، وديروا زعما 3 ولا 4، دبروا ريسانكم خياتي. بصح انا درتها في خطره كبيرة وخلاص. صاي البنات هكا باش تفهموني، وسمحوا لي بزاف بزاف خياتي. هنا بكل صراحة البنات ما كنتش رايحة نصور هذه الوصفة، عاود قلت والله ما نحرم عسولاتي، على بالي راهم في مرحلة كور وعطي العور، نشارك معاهم هذا الطبق باش هكا ما يكوروش يستيكونا الطابله ياك خياتي. يلا هنا راني حطيت البنات ال papier aluminium. يليق في هذه الوصفة البنات ديروا كيما هكا، ديروا البلاستيك ولا ال papier هذاك فين كيما بغيتو خياتي، وديروا له ال papier aluminium وديروا على شكل كره كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيا خياتي. ولا نعطيكم تاني تدبيره البنات اللي تكون عندها كاش moule هكا على شكل دائري ولا كاسرونه كيما نقولوا يدها طايره ولا وما تبغيش دير هنا ال papier aluminium ما ديرهاش، تفرغهم direct، تدهن ال moule تاعها ولا هذيك الكاسرونه. انا موالفه البنات نديرها بواحد الكاسرونه كانت عندي، ندهنها بالمارغرين ونرشها ب la chapelure ونفرغ عليها هذا الخليط ونتحي هذيك الكره نتاع الكفتة مع البيضة. وهذيك البنات كي رحلت وكاع كنت نديرها قديمة هذه الوصفة، كي رحلت ما على باليش كاع وين الشوكو، عارفين زعما تاع الرحيل وكاع اللي ما يصلحوش نرميهم، بالك رميت هذيك الكاسرونه والله ما عقلت، واليوم تفكرتها. معليش خياتي درتها كيما هكا وجات غاية. شوفوا البنات بعد ما لويت عليها ال papier aluminium دخلتها للفرن، نشفت لي كي شفتها نشفت البنات، درت بواسطة سكين دخلته في ال papier هذاك ولا في الكره، كي خرج ناشف حليتها كيما راكم تشوفوا، قلعت هذاك البلاستيك ونحيت البنات ال papier aluminium، رشيتها بشوية تاع الفرماج هنا كاضافه، اللي يبغي يرشها بالفرماج يديرها، اللي ما بغاش خياتي تخليها في ال simple، خليها غير كيما نقولوا عريها البنات، نحي لها داك ال papier aluminium خليها تحمر شوية، اللي ما يبغيش يدير الفرماج. بصح كون نديروا الفرماج تجي بنينه. هنا البنات انا الفرماج دائما نقول لكم ندير ال fromage rouge ولا الموتزاريلا مع الفرماج العادي هذاك تاع 10,000، وهكا باش نتحصلوا على فرماج زاكي ويجينا. البنات كامل يذوب. هنا خياتي انا قدمتها مع الزيتون مرقه البنات عادي، تعرفوا الجواز تاع الزيتون ولا المرقه تاع الزيتون عادية ياك. ولا ما بغيتوش ديروها ب la sauce blanche وصدر تاع الدجاج ثاني تجي بنينه، ولا la sauce tomate مع les boules تاع الكفتة. راه البنات ما شاء الله تجي البنات طبق هكا، زيدوه في الطابله تاعكم وهكا نغيروا شوية خياتي. ربي يحفظكم ويخليكم ليا يا احلى واروع خيات على قلبي. هذه هي وصفتنا نتاع نهار اليوم، لحقنا نهاية الفيديو. السلام عليكم البنات، سلام.